عليكم خاوتنا وحبابنا وناسنا واهنا وناس عين دفلة. رانا اليوم عند الشيخ هنا في المحل تاع الشروق مع عمي عمر. او جا هنا عمي عمر، تهلاو فيه، عطاو له tapis roulant، عطاو له صالوات. صالوات، عطاو له الصلايه، سجاده، عطاو لك وحده ولا زوج؟ tapis تاع انا كوزينه. لأن انا كاينه حاجه برك عمي عمر، يزيدوني السجاده نديها هنايا. معليش. هذه. لا، انت دي عندي. سجاده. انت دي عندي فلا كاع، انت دي كاع عندي فلا ما تقول احنا على كل حال ربي سجادة. هاك يا عبد الباقي، هاك سجاد. ما تقول. هذا ماني طالب عمي عمر. ربي يخلصهم. ان شاء الله، ان شاء الله. ان شاء الله، والله يعطيهم ما يتمنى، ونتمنوا العين دفله هذه والولي تاعها على راسها الولي ان شاء الله. يكون إن شاء الله. زاهي وغني ومشعول عمر طويله. وشكرنا الناس المديه. يا اخي، المديه معروفه، مديه يعرفها كل اللي ما يعرفش مديه ما يعرفش الجزائر. ربي يحفظك عبد البر. نشكره حتى كاع الجزائريين، احنا داخل الوطن وخارج الوطن. ان شاء الله، ان شاء الله. وربي- ان شاء الله عمي. وربي ربي يسهل ان شاء الله. السليم. ربي يهني بلادنا. وهو محل، ربي يبارك. والمسؤوليه تاعها. سلعه ما شاء الله. وربي يطول عمرهم. ربي يطرح البركه ان شاء الله، الربح على الربح ان شاء الله، تجاره مربوحه ان شاء الله، تجاره لن تبور. اهل المديه ربي يحفظكم، ربي يطول في اعماركم ان شاء الله. تجاره لن تبور، تجاره مربوحه عمي عمر. ان شاء الله يا رب، ان شاء الله. ان شاء الله. عمر سنة ندير لك sachet. هات شنو؟ تو عمي عمر دير التصويره. تاع معايا. الشروق في عين دفله محل. وتهلا في الزواوله كي يجونا، ما تقدرش تغلي عليهم. عاودي مرحبا بك. لا لا، تهلا فيهم عمي عمر، قول له تهلا في الزواوله هنا، اللي ما عندهاش، اللي ما عندوش خليه يتزوج، خليه يعمر. مبروك ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي. هيا دلهم dédicace عمي عمر، خلينا نروحوا، بيبعدوك عمي عمر، dédicace واعر، بيبعدوك. واحده واحده برك اروح. المحل تاع الشروق هذا عجبك؟ يا اخي، الشروق هذا ان شاء الله شارقه دنيا واخره ان شاء ان الله. شاء الله يا ربي. هذو من مدية يا عمي عمر، شلالة العذاورة. ناس. الشروق محل ما شاء الله، ربي يبارك عمي عمر. مدية هدية عمي عمر، راه تبارك الله. مرحبا بك، روح سجل ندير. عمي عمر، واش من couleur تبغيه؟ اللي جاتك هذيك هي. لا لا، خير اللي بغاه قلبك. ان شاء الله خير اللي في التلا قلنا. لا، خير قال لك اللي بغاها قلبك عمي عمر. ما كاش، ما كان الذي كاك. سجل دوك. انت ال couleur اللي تحبوش تاهو. قلنا لك اللي هو. اي couleur وخلاص. خلاص ايه. قال لك اي couleur. عمي عمر يبغي النيه، ما يبغيش حاجه تاع عطرو زربيه. يبغي حاجه بالنيه. كبيره كاينه. عطرو واحده. وديك المره شاد دي لها عمي عمر؟ نعم. المره شاد دي لها؟ مرة كي يجيبها ربي. سبحانه ليا ماشي دبرته. لا لا لا. سلام. يا والله. ربي يجيب الخير. ان شاء الله يا ربي. عطرو واحده طرواديه. ايه. ربي يطرح البركه ان شاء الله. يا ربي إن شاء الله. ناس مديه ما شاء الله. انا عندي قلت لك بنت خويا متزوجه داخل المديه عند عندي ولد ابراهيم، والبارح في الليل كان عندي واحد من المديه كيف كيف، هما في ثلاثه وقيلا ولا في اربعه. ها هو عمي عمر في الشروق، محل الشروق، ربي يبارك. همينا جاو تهلاو في عمي عمر، عطاو له salon marocain، عطاو له الزرابه، عطاو له المخايد، ربي يطول في عمرهم ان شاء الله. هاي عين دفله، ربي يبارك. ناس عين دفله ربي يحفظكم، ربي يطرح البركه ان شاء الله، الربح على الربح ان شاء الله، تجاره مربوحه، تجاره لن تبور. عمي عمر قول لهم تجاره لن تبور. ان شاء الله، ونطلب اسماء من ربي سبحانه لا اله ولا شريك له، والشعب تاع عين دفله هذا يتصل دائما ان شاء الله باذن الله بهذا المحل، وربي ان شاء الله يكون راه قلنا مولاه يكون غني وهني. ان شاء الله. ومضمون امام الله، وش اللي يمدونا ربي يجازيه، والله يطول عمره وربي يعطيه صحته ويحفظه ويستره. شكرا عمي عمر. الله سبحانه لا اله وحده لا شريك له. ما شاء الله السلعة ربي يبارك. والخير على الخير. خاصو حاجة برك ذا مخسروا في حاجة هذا الحانوت. خسروا نجيب لك الفوتو تاع عمي عمر حطها هنايا. خلاص معليش. ولا دير الدعاء تاعو الاسطوري دائما الصباح ان شاء ديرو. الله والله الدعاء تاع عمي عمر. ان شاء الله باذن الله راه غني وهني. ان شاء الله ان شاء الله.